السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. في ناس كتيرة بتسأل عن احسن قطاعة خضار موجودة في الاسواق، لان احنا طبعا عارفين ان في كمية قطاعات موجودة كتير جدا. فانا هقول لكم القطاعة الموجودة عندي، وهي موجودة دلوقتي برضو في المحلات، وهقول لكم تجيبوها برضو منين. وتعالوا كده مع بعض نجربها ونقطع فيها الخضار وانتوا احكموا بنفسكم. بصوا يا جماعة، القطاعة عبارة عن، هي كانت في كرتونتها عبارة عن اللي هي القطاعة الأصلية دي، ولها 4 جوانب. وكمان فيها دي اللي بتمسكي بيها الخضار، ودي المقبض بتاعها زي ما احنا شايفين كده بيتركب فيها، بنركبه فيها كده. انا ساعات بستغنى عنه. القطاعة دي عندي بقالها فترة، بصراحة جميلة جدا جدا جدا، ما بقدرش استغنى عنها في المطبخ، ولو حافظتي عليها هتعيش معاكي العمر كله. وفيها برضو اللي هو بتقطعي فيها الخضار، اللي هو السرفيز الصغنن اللي بيدخل فيها ده. تعالوا مع بعض بقى نجربها ونشوف بقى. يلا مع بعض نبدأ كده. هنستخدم اول حاجة اللي هو الجانب ده اللي فيه الموس بتاع الشيبس. دي بطاطساية اهي، وعلى فكرة بتعمل بطاطس برضو كبيرة، يعني لو في حجم البطاطساية اكبر من كده ده حجم متوسط، لو في حجم اكبر من كده برضو مفيش اي مشاكل، ده بالعكس بيبقى حلو قوي. واللي هي المسكة دي بتحافظي على ايدك. بصوا يا جماعة، نسينا نحط، مش تفكروني نسيت احطها، فكروني ان انا احطها. احلى حاجة فيها بقى ان انت ايه، بتلاقي الخضار نازل كده فيها. زي ما قلت لكم يا جماعه، لو حجم البطاطسايه اكبر من كده بيبقى برضو جميل. عايزه تعملي بقى شيبس صغير تقلبي البطاطسايه، عايزه تعملي الشيبسي كده كبير فبتعمليها كده برضو بالعرض يعني. حلوة قوي، وبتحافظي على ايدك بقى بالمسكه اللي انت بتمسكي فيها كده، بتمسك الخضار اللي انت عايزه تقطعيه، وبيطلع شكلها كده الشيبسي. يعني الحجم بتاعه حلو قوي، السمك بتاعه حلو قوي قوي كمان. تعالوا بقى برضو نجرب فيها الجزر في نفس الناحيه. لو انت بقى عايزه تعملي اللي هي الحاجات المدوره كده اهو، زي ما قلت لكم يا جماعه، الموز ده بتاع الشيبس بيطلع معانا كده اهو. طب تعالوا نجرب بقى، هنجرب مع بعض الامواس كلها. تعالوا نشوف الجنب ده. بصوا يا جماعه اهو، ده اللي بتبشري فيه، ممكن تبشري فيه جزر او تبشري فيه بصل، اي حاجه انت عايزه بقى تبشريها، وممكن نبشر فيه طماطم اهو. ده بشرت لي الجزر اهوت زي ما احنا شايفين كده، ده زي ما بشره. تعالوا برضو هنجرب الجنب ده بيبشر بس انعم. يعني لو عايزة البشر اللي انت عايزاه ناعم جدا جدا، بتبشريه على الناحية اللي هي اللي تحسي ان هي الخرام بتاعتها قليلة، يعني ضيقة، انما دي خرامها واسعة سنة، فبتبشرلك ايه، بتطلعلك البشر مش ناعم قوي. يعني انت بقى تتحكمي في، شوفي انت عايزة تطبخي بايه او عايزة ايه، فانت بقى تختاري الموس اللي انت عايزاه. زي ما احنا شفنا كده مع بعض. عملت لكم البصلة دي، كانت قشرية البصلة اللي انا رميتها دي اهو. بصوا هنا عملتها ازاي. طيب تعالوا برضو هنجرب الخيارة في الموس اللي هو ده. انا ده اكتر موس بستخدمه، يعني ده اكتر جنب بستخدمه، لاني انا ساعات كتيرة في اكلات ما بعملش جنبها سلطة، بتكون ايه، محتاجة اللي هي طرنشات كده، فانا ببشر جنبها بقى خيار وجزر والخضروات كده، ببشرها وبرصها بقى كده في طبق. فعملت لي الخيار برضو كويس، شكله حلو زي ما احنا شايفين كده. بكده يا جماعة جربنا 3 ناحيات، وفاضل ناحية واحدة انا ما جربتهاش خالص قبل كده، فهجربها معاكم. تعالوا مع بعض نجربها ونشوف الناحية اللي فاضلة. الناحية دي انا بصراحة اول مرة اجربها معاكم، عبارة عن اخرام كده، وفي قلب الاخرام كده تحس ان هي مشرشرة، فانا مش عارفة هيطلع بقى ناعم ولا خشن ولا ايه ظروفه. بس هي موس يعني بتبشر بسرعة جامدة، زي ما احنا شايفين مع بعض كده. انا بشرت فيها جزر. بصوا البشر بتاعها طلع ناعم وحلو، يعني ممكن استخدمها برضو في البصل او في اي حاجة انا عايزة ابشرها ناعمة. وبكده يا جماعة نكون عملت لكم بقى، جربت الامواس كلها مع بعض. لو وصلتوا معايا لحد هنا ما تنسوش تصلوا على النبي كتير في الكومنتات، وعايزة اكبر دعم ما تنسوش تحطوا لي لايك. لو عجبكم يا جماعة النوع ده من الفيديوهات، هنجيب مع بعض حاجات وهنجربها ونشوف تقييمها مع بعض. انتظروا مني الفيديو القادم، ولو عندكم اقتراحات